مكة إن الذين إذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق هؤلاء قد كانوا من المؤمنين يتأثرون بأدنى دعوة ويدخلون في الإسلام. أما نصارى اليوم والظاهر أنهم كيهود الأمس معاندون ضد الإسلام ولا يريدون أن تقوم للإسلام قائمة، ولكن الإسلام دين الفطرة تتقبله النفوس وتطمئن إليه، وهو أمر يحث الدعاة المخلصين من المسلمين، والقلوب بيد الله عز وجل. إذا ربنا قال يا أيها الذين آمنوا لا تطيعوا الذين كفروا فيردوكم الكافرين. فماذا نفعل؟ بل الله، الله يقول بل الله مولاكم، ومن كلمة بل هنا للإغراء، إغراء إبطالي، لكنه إبطال شيء مقدر، لأن طاعة الكفار تكون لرجائنا الخوف. يعني نحن لو أطعنا الكفار إما أن نطيعه رجاء وإما أن نطيعه الخوف رجاء أن ينصرونا أو يمدون بالمال وما أشبه ذلك، أو خوف من أن يخفوا علينا وأن يحاربونا ويقتلونا. لكن هنا حصل إغراء تماما، فقال بل الله مولاكم، يعني لا تطيعوهم وتتولوهم فإن لكم من هو خير من ولايته وهو الله عز وجل. ولهذا وصل هذا الإغراء إغراء إبطاليا لشيء مقدر. إن تطيعوا الذين كفروا من أجل أن يكونوا لكم أولياء فإنهم سوف يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. ثم قال ولله مولاكم. إذا كان الله مولانا سبحانه وتعالى فإنه لا يهمنا ما كنا نؤمن بأن الله هو مولانا بما معنا من الأوصاف التي نستحق بها الولاية. فإذا اعتمدنا على الله فإنه حسبنا ونعم الوكيل، ولن يهمنا أبدا مهما كانوا من القوة ومهما كانوا من الصناعة ومهما كانوا من المال، لأن الله معنا عز وجل، وهو الذي يقول للشيء كن فيكون. ولكن الله عز وجل يأمرنا أن نقاتل بأيدينا، فإذا عيتنا القدرة مع القيام بما يجب حينئذ جاء نصر من الله لا قبل للبشر به، وهذه حقيقة يجب أن نفهمها. نحن مأمورون يا أخوان بأن نعد العدة وأن نقاتل، لكن إذا جاءنا ما لا طاقة لنا به حينئذ يأتي نصر من الله ليس لنا به طاقة ولا لغيرنا ولهذا شواهد في التاريخ. ولكن نحن يا أخوان قصرنا، ما نعد العدة لأعدائنا، وكيف نقاتل أعدائنا ونحن ليس عندنا عدة؟ لا بد أن نأخذ بأوامر الله ونأخذ بالأسباب. ومن أهم الإعداد التآلف والمحبة بين المسلمين، وأهم شيء في الإعداد هو طاعة الله. أدب نفسك، دلل نفسك على طاعة الله عز وجل وأبنائك، وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر. وإذا قمت بهذا الواجب فإن الله سبحانه وتعالى ينصرك. أما أنك تقاتل عدوك بدون إعداد عدة، لا عدة السلاح ولا عدة القلب ولا عدة الدين، فهذا فشل، نسأل الله العافية. هم الأخوان الذين أعدوا العدة قدر الاستطاعة. موسى عليه السلام لما خرج من مصر وكان فرعون قد جمع له جميع أهل المدائن، كل منهم جميعهم من أهل القضاء على موسى وقومه، جمع قوم من الناس لكن موسى وقومه قليل، وقال إن هؤلاء لشرذمة قليلون ليخفف شأنهم عند قومه حتى يستعدوا ويهموا بالقضاء عليهم، حتى أن موسى وقومه خرجوا حتى وصلوا إلى البحر،
موسى وقومه خرجوا